ليسون هذا الدرس هذا كيصلح صحاب بروميير اني ايكونومي حتى صحاب بروميير اني في لافاك وصحاب بروميير اني في تكوين المهنه. دونك هذا الدرس هذا غيستافدوا منه الناس ديال بروميير اني باك وبروميير اني لافاك وتكوين المهنه. العنوان ديال الدرس لا فاكتوراسيون، هذا هو اول درس في لا دوزيام بارتي في الكونطابيلتي جينيرال لا فاكتوراسيون. اشنو خصنا نقراو في هذا الدرس؟ لا ديفينيسيون، لي تيب دو فاكتور، بريزونطاسيون دو لا فاكتور ولونجسترومون، يعني كيفاش كنقيدوا لي فاكتور في الجورنال. هادشي ريزومي. Dans la définition, c'est quoi la facture? La facture, c'est un document qui est écrit. Un document qui sert toujours le fournisseur qui appelle le client. Il y a une opération d'achat derrière le client sur la facture. Le client sur la facture au moins 10 ans. Et la facture, c'est une pièce justificative. نقدروا نستعملوها في المحاكم، نقدروا نستدلوا بها إلا جا شي كونترول. الوغ سي حاجة على أو موان 10 ans. Les types, la pratique, il y a plusieurs types de factures. La pratique. Mais dans la comptabilité, on a deux types. La facture doit ou la facture avoir. La facture doit, il y a la première facture entre le fournisseur et le client. Ou la facture avoir, soit pour annuler la facture doit, soit pour la modifier, la corriger, etc. أشوف la facture doit. La présentation. شنو خصنا نتعلمو؟ خصنا نتعلمو نصيبو لا فاكتور إلا كنا حنا لو فورنيسور، أو نتعلمو نقراوها إلا كنا حنا لو كليون. ثم من بعد نقيدوها في لو جورنال عند لي دو بارتي شي لو كليون et chez le fournisseur. ندوزو لا بريزونطاسيون دو لا فاكتور. أي فاكتور كيكون فيها لونتيت، كيكون فيها لو كور هو البلاصة ديال الكالكول، كيكون فيها لو بيي. Le bas de la facture, pour l'instant. Le bas de la facture, c'est qu'on fait des informations sur le fournisseur. Quand j'ai une tête, fournisseur, dit que en haut à gauche, fournisseur. Dit que le client, à le lieu de la création de la facture, elle est à Kaza, l'heure. Quand la date. هادشي كل معلومه غتنفعنا. كنديروا لو تيب دو فاكتور، هنا عندنا فاكتور دوا، لا فاكتور نيميرو، كلشي فاكتور كلشي عندها النيميرو ديالها. من اهم الاشياء اللي خصنا نقولوا في لا فاكتور لو نيميرو دو لا فاكتور. ولي فورنيسور كيكون عندهم اون سيري، هادشي مرتب. ولو مود دو ريغلومون، لي مود دو ريغلومون اللي كتعرفوا نتوما لحد الان، سوا اسبيس يعني لاكيس، سوا شيك، سوا بونكير ولا شيك بوستو، soit à crédit. Quand on donne toujours le montant brut. Est-ce que c'est brut? Est-ce que ما نقصنا منه والو؟ باقي ما زدنا عليه والو. كنلاحظوا أن شنو اللي كيتنقص؟ كيتنقصوا لي ريدكسيون كوميرسيال et les réductions financières. هادو كيتنقصوا ce sont des réductions. شنو اللي كيتزاد في لا فاكتور؟ كيتزاد لو بور وكتزاد لا TVA. Les réductions commerciales كاينين ثلاثة. كاين رابي، كاين ريميز، وكاين ريستورن. الرابي لو فورنيسور كيدير الرابي لو كليون ديالو، سوا كيكون صيفط لي السلعة معطلة غوطاك ليفريزون، ولا لا ليفريزون نو كونفورم با لو بون دو كوموند، ولا وقعت شي مشكلة، ولا شي ما عندناش شي سلعة ديمودي، ولا شي سلعة ديباسي، ولا شي كولور ما كتمشاش. كيدير غرابي. ريميز كنديرو ان كليون اللي كيكون ان كليون فيديل ديالنا كيخلي بزاف لي فورنيسور يجي عندنا، او ان كليون اللي كياخذ عندنا اون غروند كونتيتي. ولا ريستورن غالبا كتكون مرتبطه بواحد لو شيف دافير، واحد لي فونت، واحد لا بيريود. الا شفتي من عندنا في ان موا هاد لو مونطون كنقصوا ليه شي شويه، كنربطوها بان مونطون شيف دافير اون بيريود. ثانيا لي ريدكسيون كوميرسيال كنلقاو لو نيت كوميرسيال، مونطون بروت موا ريدكسيون كوميرسيال كتعطي نيت كوميرسيال. دابا نقصوا لا ريدكسيون فينونسيير. لا ريدكسيون فينونسيير كاينه وحده، ليسكونت دو ريغلومون. امتى كيكون ليسكونت؟ امتى؟ ملي كيكون
لو كليون كيخلص في بلاصه سور بلاص او كيخلص افون لا دات ليشيونس اللي متفقين عليها. كنكونوا متفقين على واحد لا دات ليشيونس كيجي لو كليون افون كنلخصوا ليه كتسمى اسكون. كان نيت كوميرسيال هو الريدكسيون فينونسيير كيعطينا نيت فينونسيي. دابا غادي الزياده لو بور فيه جوج انواع. لو بور فيه جوج كاين بور فورفيتير هو ملي لو فورنيسور كيدير لو ترونسبور كيكون لو فورنيسور عنده لي مويان دو ترونسبور. دون سو كان لو فورنيسور يبيع لك جوج حوايج غيبيع لك السلعه وغيبيع لك لو ترونسبور. كلمه بور هي ترونسبور. في هذه الحاله كنجمعوا النيت فينونسيي بليس لو بور كيعطينا اور تاكس. اور تاكس باقي ما داخلاش في لا تي في. ملي كنزيدو التي في كيعطينا التي تي سي توت تاكس كومبريز او كيتسمى النيت ابي. إذا أول تاكس بليس لا تي في كان تي تي سي. دونك جوج حوايج كيتزادوا لو بور ولا تي في. الحالة الثانية في لو بور الحالة الثانية كتبقى نفس لا فاكتور المونطون بروت موان لي ريدكسيون كوميرسيال نيت كوميرسيال موان لا ريدكسيون فينونسيير نيت فينونسيي. كنزيدو لا تي في على السلعة كدير تي تي سي 1 عاد كنزيدو لو بور والتي في على لو بور. هاد لو بور كيسمى بور ديبور. ما معنى بور ديبور؟ يعني دارتو اون سوسيتي سبيسياليزي في ترونسبور. ولي سوسيتي اللي كيكونوا سبيسياليزي عندهم تي في خاصه 14%. دونك هنا كاين عندنا دو تي في وحده ديال السلعه 20% وحده ديال الترونسبور 14%. في الاخر كنجمعوا تي تي سي 1 بلس لو بور بلس لا تي في 14 تي تي سي 2 او بيان نيت ابي. دونك تعلمنا كيفاش نصيبوا لا فاكتور. تعلمنا لي كا ديال الترونسبور فورفيتير 20% وديبور 14%. قالت لنا حاجه غادي نساليو هاد لابارتي اليوم هو لونغوجيسترومون. كيفاش كنقيدوا لي فاكتور في لو جورنال. ملي كنقولوا جورنال شي لو كليون اي شي لو فورنيسور. لونغوجيسترومون في الجورنال قلنا غنتعلموا شي لو كليون اي شي لو فورنيسور. شي لو كليون كنديرو لا دات ايسي لا دات كنبداو لو كليون ديما غيدير لاشا. لاشا كتكون في بيدي سواء اشا دو مارشانديز سواء اشا دو ماتيير بروميير على حساب لي دوني وعلى حساب لاكتيفيتي دو لونتربريز. كانت كوميرسيال اشا دو مارشانديز كانت اندستريال اشا دو ماتيير بروميير. تحت منها كيجي لو ترونسبور هو لو بور. في لا فاكتور كنسميوه بور في لونغوجيسترومون كنسميوه ترونسبور. ثم ايضا تي في ريكوبيرابل حيت لونتربريز فاش كتشري كتخلص لا تي في هذيك التي في فا لا ريكوبير. نشوفوا الدرس ديال التي في ان شاء الله. تي في ريكوبيرابل تحت في الكريدي كيكون اسكونت اوبتونو حيت لاشتور كيستخدم ليسكونت ولي مويان دو ريغلومون سوا لا بون سوا لا كاس سوا فورنيسور سوا هما بجوج سوا بثلاثه. لو مود دو ريغلومون كيفاش كنعمروا لي مونطون. حتى البلاصه كنديرو فيها لي مونطون البلاصه كنديرو فيها لي نيميرو دو كونط. لي مونطون خليو معايا ديما لاشا كنحطو فيها اخر نيت كوميرسيال. لو نيت كوميرسيال داكشي باش الترتيب مهم. داكشي باش خصنا نسبقو لي ريدكسيون كوميرسيال عاد ندوزو لا ريدكسيون فينونسيير. ترونسبور كنحطو فيه لو بور كناخدو من لا فاكتور. تي في كنحطو لا تي في اللي حسبنا ديال 20% المونطون د لا تي في. هنا ليسكونت اوبتوني كنحطو ليسكونت كناخدو من لا فاكتور. وهنا لو مود دو ريغلومون كنحطو تي تي سي. تي تي سي اما كنحطو كله في لا بونك اما كله في لا كاس اما كله فورنيسور اللي سينا بالكريدي او كنقسمو عليهم على حساب لي دوني 25% 50% اكسيتيرا. سالينا لو كليون. دابا لو فورنيسور علاش درنا لي دو زيكريتور حيت لي زيكريتور عند الفورنيسور كيختلفوا واش بور فورفيتير ولا البور ديبور. إذا لو فورنيسور هو اللي غيدير دو كا على حساب الترونسبور. أما لو كليون هاد ليكريتور كتبقى صحيحة نفس ليكريتور عند لو كليون سوا كيدير بور فورفيتير سوا بور ديبور حيت لو كليون كيخلص الترونسبور كيخلصو. اجي نشوفو عند لو فورنيسور لا فونت ديما في كريدي. لاشا شفناه في ديبي لا فونت في كريدي. لا فونت نفس القضية كيدير لو نيت كوميرسيال آخر نيت كوميرسيال. La vente de produits accessoires. Vente de produits accessoires. هو لو ترونسبور حيت هنا لو فورنيسور غيبيع لك شي حوايج غيبيع لك السلعه وغيبيع لك الترونسبور.
vente de marchandises, vente de produits accessoires. Oui, là, quand on entreprise industrielle, on va dire vente de produits finis. Alors, on a le port, on a la facture. On a TVA facturé. Alors, le vendeur, qu'est-ce qu'on a TVA facturé? L'acheteur a le TVA récupérable, le vendeur a le TVA facturé. Quand j'ai une l'escompte, quand le montant de l'escompte pour la facture, on a toujours TTC. Le mode de règlement, toujours TTC. Allez, je vous le deuxième cas. Parce qu'on transporte 14%. Nous sommes à un net commercial, la TVA est 20%. TVA ديال السلعة كتاخذها من لا فاكتور. غيحط هنا لو بور تحت منه غيحط لا TVA ديال 14%. TVA ديال الترونسبور. دونك لاحظوا لا فاكتور فاش يكون ترونسبور ديبور كيكونوا دو TVA في لا فاكتور جوج. شوف لو جورنال خصو يكونوا دو TVA. وحده فاكتوري هي 20% اللي كتكون على السلعة. و ريكوبيرابل هي 14% كتكون على الترونسبور. هنا كيكون نفس المسألة ليسكونت كنحطو ليسكونت هنا كنحطو تي تي سي. لي نيميرو دو كونت ديما لاشا غتكون 61 وعلى حساب واش مارشانديز لا ماتيير بروميير. ترونسبور 61 47. TVA récupérable c'est une créance. نعرفو بالبيع علاش TVA ماشي شارج بور لاشتور وعلاش TVA ماشي برودوي بور لو فوندور. حتى لو فوندور غتكون عنده اون ديت. عنده داس خاص لا TVA. L'escompte obtenu, c'est un produit. La banque, la caisse, ce sont des trésoreries. Pour le fournisseur, 44,11. La même chose ici. L'escompte accordé, c'est une charge. La banque, 51. Quand vous prenez les deux premiers chiffres, et c'est facile comme les autres. Le client, 34,21. La vente, c'est un produit. Vente de marchandises. Ou vente de produits finis. Vente de produits accessoires, ça c'est un produit. Voilà. هنا نفس لي كونت غيبقاو هاد الجوج راهم هاد اللي كانوا. إذا هكا سالينا تعلمنا أولا سي كوا اون فاكتور. تعلمنا لي تيب دو فاكتور في لا كونطابيليتي. تعلمنا كيفاش نبريزونتيو لا فاكتور على حساب لو ترونسبور. وتعلمنا واش التيفيا ديالو 20% التيفيا ديالو 14% وتعلمنا ليكريتور في الجورنال قلنا له كليون ما كيتبدلش عنده اون سول اكريتور كيل كو سوا لا تيفيا ديال الترونسبور وكيل كو سوا شكون اللي دار الترونسبور فورنيسور ولا سوسيتي دو ترونسبور اما لو فورنيسور صفرت في البال الا كانت لو فورنيسور اللي دار الترونسبور هي هذه التيفيا ديال الترونسبور 20% والا كان اون سوسيتي دو ترونسبور هي اللي دار الترونسبور هي هذه وشكرا وتبارك الله عليكم.